المجموعة الثالثة واللي فيها كل من الرجاء بالاضافة الفايبرز الاوغندي وسيمبا التنزاني وحورويا كوناكري الغيني. الرجاء كيف ما قلت في الاول غادي يبحث على اللقب الغائب عن خزينة النادي من 24 عام، والمطلب الاول ديال جماهير نادي الرجاء العالمي هو لقب دوري ابطال افريقيا. الرجاء هذا الموسم اللي كيعاني من تذبذب واضح سواء على مستوى الاداء او على مستوى النتائج، والنتيجة ديال التذبذب كانت هو الابتعاد على صدارة الدوري المغربي بفرق 7 ديال النقاط. التركيبة البشرية ديال الفريق هذا الموسم كنعتبرها جد متوسطه، ربما الميزة الوحيدة اللي غادي تكون عند النادي على المنافسة على اللقب هو المدرب منذر الكبير اللي كيعرف الخبايا ديال الادغال الافريقية. عموما كنظن ان المنافسة في هذه المجموعة غادي تكون قوية، والرجاء ما غادي تكونش المهمة ديالو سهلة في التاهل نحو دور ربع النهائي. سيمبا التنزاني واللي كيتعتبر حاليا واحد من احسن الفرق داخل القارة السمراء، وفريق.